فضيلة الشيخ، بعض المصلين يزعج من حوله برفع تلاوة القرآن، فنجد أنه يقرأ بصوت مرتفع، يأتي قبل الصلاة ويقرأ بصوت مرتفع لكتاب الله. لا يجوز هذا، إذا كان يشوش على غيره. قد نهى الرسول صلى الله عليه وسلم عن ذلك. خرج صلى الله عليه وسلم على أصحابه وهم يتهجدون في المسجد، فقال لهم: لا يجهر بعضكم على بعض، كلكم يناجي ربه، فلا يجهر بعضكم على بعض.